باسم العتبة الحسينية المقدسة وباسم المرجعية وباسم شعب العراق العظيم الذي ما آل جهدا لإغاثة إخوانه وأهله في لبنان، قمنا باستحداث مركز لغسيل الكلى طارئ تم استحداثه وتطويره ودعمه وتشغيله بالكامل من قبل العتبة الحسينية المقدسة في مستشفى رفيق حريري الحكومي الجامعي، لتقديمها لما يقارب 100 إلى 125 مريض شهريا، وإن شاء الله نحن مستمرون في تقديم هذه الخدمة. نحن بنتشكر العتبات المقدسة لتقديم هذه الهبة السخية اللي لولاها كنا نحن على وشك توقف مركز غسيل الكلى، تقريبا أكبر مركز بلبنان. من أول الحرب مرقين بأزمة اقتصادية وعم تزيد يوم عن يوم، فجابوا لنا نحن اليوم معدات ومستلزمات غسيل الكلى ل1000 جلسة غسيل، ورجعوا رفضونا كمان، قلنا لهم نحن بحاجة بعد لأشياء خاصة بغسيل الكلى مثل اليو بي اس مثل غير شغلات. نحن هنا في لبنان نشكركم جزيلا على مبادرتكم الإنسانية تجاه أهلكم في لبنان وخاصة أهل الجنوب والبقاع وبيروت، لذلك نحن نشد على يديكم ونشكركم ونوجه التحايا لكم.